أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سبحان الله ما شاء الله. اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده. سبحان الله ما شاء الله. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ما شاء الله ما شاء الله. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. الله ما شاء الله بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك. يا الله سبحان الله. الله أكبر يا رب.
إن وعد الله حق ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض ما شاء الله سبحان الله. إن الله عليم خبير. اللهم زد فزد سبحان الله. ما شاء الله. إن الله عليم خبير. إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق
ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن، جميل جميل، أحسن، سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله بارك الله.
شاء الله ما شاء الله الله أكبر يا رسول الله حق چار یار يا علي يا رسول الله حق چار یار يا رسول الله ووجدك ما شاء الله بارك الله. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ما شاء الله ما شاء الله.
أحسن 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 بارك الله في عمرك وصوتك. الله سبحان الله.